الشكشوكة الحمراء الأصلية ما تنجم تاكلها كل من يد قلعية. نشم عليه ريحة بلادي، ريحة جدودي، يذكرني في صغري. مستحيل تلقى دار قلعية ما فماش على الطاولة صحن شكشوكة حمراء. تبعوا ال recette سهلة برشا وبنينة على الآخر. نستحقوا الكيلو بصل أخضر ونخليوه كيف ما هو هكاك، نقصنا منه شوية وبرا. مغرفة طماطم معجونة، طماطم شايحة. استعملت حكاية 30 قرن فلفل شمسي، ما نفختوش في الماء، لازموش يقعد في الماء، juste شللته استقطرته بالكدا بالكدا ورحيته في ال hachoir. ماذا بيكم ما ترحيوش لين يولي هريسه، معناتها لازم يقعد صحيح شوية. حطيت بزايد زيت خاطرها تجي مزيته، زدنا كالبصل قليناه بالكدا بالكدا بالكدا. بعد ما هباك البصل زدنا الفلفل، زدت عليهم كعيبات طماطم شايحين، حكيت 4 طروف، حلينا الطماطم الاخرى في الماء وخليناهم يتقلاو سله سله. زدنا هاك العظيمات نخليهم مروبين bien sûr، واللفاح نتاع الشكشوكه الحمراء القلعيه ملح اكاهو، لا تابل ولا كروية. خديت معاهم خبيزتين طابونه سخان يهشهشوا يعملوا 66 كيف. زينتك التبسي متاعي، و bien sûr هذيا متاع قلاعه الفازة هذيا، زيت زيتونه وشكشوكه حمراء وزيتون و variante. حاسين شوف نحكي لكم على البنه يا جماعة، نودكم ولا نشهيكم.